ميمي، شحال راهي الساعة؟ هاي 5:10. وين رانا؟ أنا في الحدود الجزائرية التونسية. رانا في ام الطبول اليوم، الصباح رانا كيما راكم تشوفوا، رانا في الصباح وهذا وين لحقنا، بيتين قاعدين وهذا ورانا فطنا. تعرفوا بلي كي يبدا يطلع النهار نبداو نفطنوا. يومكم سعيد، صباح الخير عليكم. الحمد لله رانا وصلنا l'hôtel ميمي، وصلنا بخير بعد هذاك التعب والطريق، 10 سوايع طريق باش وصلنا من الجزائر حتى لتونس. كيما راكم تشوفوا هنا، هذه la chambre لقيناها في هذا واسمه l'hôtel؟ اوتيل المنارة اللي جاي في الحمامات. هذا l'hôtel بزاف هايل، هذه هي la piscine، la chambre تاعو هايله، الماكلة تاعهم كيما راكم تشوفوا فيها هنا. هذه هي الماكلة تاع المناره، يوالم بزاف للعائلات، هذا فيه غير les familles. شوفوا الماكلة تاعهم، هادو les entrées تاعهم، les gâteaux تاعهم بزاف هايلين. عجبني بزاف هدايا، نظيف والثمن تاعو moins cher، حاجة بزاف هايلة. البحر قريب لهاد l'hôtel، و l'hôtel هدايا الماكلة تاعو بنينه و familial. مع عبير Voyage رايحين تروحوا تلقاو رواحكم بزاف في هذا l'hôtel. عبير Voyage رايحين يعطيو لكم هذا l'hôtel بثمن بزاف رخيص ويزيدوا فيه le bateau pirate. le bateau pirate اللي راح يكون داخل مع le voyage. هنايا هاد l'agence راح نخليو لكم numéro téléphone تاعها. كيما راكم تشوفوا الماكلة هنايا راهي variée، تلقاو كل حاجه، يعني عندكم دراري صغار ولا راك عندهم الماكلة تاعهم variée وتلقاو واش تاكلوا في هاد l'hôtel المناره. الحاجة المليحه كامل عندهم هنايا القاعدة تاع ال resto تاعهم راهي جاية مع la piscine. كيما راكم تشوفوا هنايا عندهم la variété، الصباح كي تنوضوا تلقاو petit déjeuner تاعهم تاني بزاف هايل propre. انا عجبني على l'hygiène والماكله تاعهم، عندهم la variété وعندهم البنه ثاني في الماكلة تاعهم الحقيقة. ماكلتهم بنينه. ونعاودوا لكم l'hôtel راهو familial، حاجة بزاف هايلة، وعلى بالي les Algériens هذا واش يحوسوا في. و même l'animation تاعهم بزاف حاله، فيها l'ambiance enfant، ambiance adulte. في العشاء، يعني كي تكملوا العشاء رايحين يديروا l'animation enfant ومن بعد يديروا l'animation adulte. هنا هاد الكافيتيريا راهو جاي في Lac 2 كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة بزاف هايلة تستاهل تروحوا تقعدوا فيها. هذه هي سيدي بوسعيد، اللي يروح لتونس وما يروحش لسيدي بوسعيد كلي ما راحش. رايحين يخرجوكم عبير Voyage، يديروا لكم كامل هاد الخرجات سيدي بوسعيد، يديوكم اللي يحب يشري المشموم، يعني في تونس اذا ما شريتوش المشموم وما شربتوش اتاي بالبقلاوه التونسية، هي تجربه بزاف هايلة وتحبوها، باتاي بالبندق هكا ميمي. اتاي بالبندق ولا هذاك les pignons. وعندهم تاني هذا l'hôtel اللي كنا رحنا له ميمي، هذا المورادي اوتيل، تاني فيه piscine تاعو شابه، الماكلة تاعهم تاني مليحة و les prix، شوفوا حنايا نهضروا على les prix، les prix راهم raisonnables. يعني هنايا عبير Voyage رايحين يديروا لكم les voyages تاعكم كيما تحبوا، يعني sur mesure، يديروا لكم voyage على حساب نتوما واش تحبوا. تقولوا عندي 2 ملايين نحب نتجوز 5 ايام، يدير لكم 2 ملايين 5 ايام، يعني نتوما على حساب la fourchette اللي عندكم. هنا هذا جاز خلف راهو 5 étoiles، تاني يقدر يديروه لكم عبير Voyage، يعني يقدروا يديروا لكم من 2 étoiles les clubs، 3 étoiles، 4 étoiles، 5 étoiles. وعندهم هما كل سمانه عندهم يروح البوس، يعني تروحوا تحبوا تروحوا par bus، تحبوا تروحوا par avion، par voiture تاعكم، نتوما واش حبيتو مع عبير Voyage، يعني حاجة بزاف ممتعة. هادو العصائر اللي مدوهم في ال 5 étoiles، هذا 5 étoiles راهو كيما نقول لكم، واش نقول لكم، هذا 5 étoiles. مريح. يعني الماكلة à tout moment، هذا هو ال parking تاعو، الماكلة في كل وقت ميمي. هذه la piscine تاعهم، عندكم صباح petit déjeuner، على من بعد كي يخلص petit déjeuner كاين سناك حتى ل 12، ومن بعد من 12 حتى للزوج كاين الفطور، ومن بعد الفطور كاين سناك، ومن بعد من السناك كاين le عندهم dîner. Le dîner العشية من 7 حتى ل9:30 ل10 يحبسوا le dîner. هادو 5 étoiles، وكاين les hôtels يخدموا à la carte. يعني انا راني نعطي لكم plus des détails avec عبير Voyage واش يديروا لكم، ونعطي لكم كامل واش عندهم. هذه هي الماكله. حنا كامل كي نحبوا نروحوا voyage نحبوا نعوموا، يعني كاين بحر قريب ليهم، هذا كيما هذا l'hôtel pied dans l'eau، piscine شابه، البحر تاعو شباب. وانتم على حسب الطلب تاعكم برك تواصلوا مع عبير Voyage، هما يفهموكم. انا قد ما نفهمكم، انا ماشي خدمتي. انايا واش ندير؟ انا نحب les voyages، j'adore les voyages. انا كي نروح demander voyage يعطيوه لي كيما. كيما نحب انا، يعني حاجة بزاف top du top. كي نروح نتمتع، يعني كل واحد يعني المتعة على حساب la fourchette تاني. ومرات كي يكون يعني 2 ملايين تقدروا ديروا 5 ايام وتتمتعوا فيهم. واش نقول لكم، نتوما تمتعوا بهذيك الاوقات، ما تقعدوش تقولوا هذه ما كاش ولا هذه ما كاش، ولا تقدروا تبدلوا la chambre، تقدروا اكيد كي تتواصلوا مع عبير Voyages تاني، يعني كي يصرى لكم مشكل في l'hôtel راح يكونوا دائما معاكم، ويكون دائما معاكم مرافق، يعني ما يكونوا وحدهم. راح يكون ال voyage مضمونه فيه المتعه. مضمونه المتعه. تاني عبير Voyages عندهم les voyages، عندهم شرم الشيخ، انطاليا، انطاليا اسطنبول combiné، وعندهم هادو اللي رانا درناهم لكم تونس. يعني وقت ما تحبوا روحوا وال prix اللي تحبوه ديروا. هاد الايامات راهم عندهم كل سمانه voyage لتونس اللي فيه 5 ايام 5 ليالي و6 ايام، اني غلطت في العدد. و la chambre ميمي هذه راهي تطلع على البحر. يعني la plupart تاع les chambres اللي تطلع على la piscine وعلى البحر ماشي كيف كيف. يعني بزاف ناس ما يفهموش le prix وعلاش يتبدل. كاين la chambre single، كاين la chambre. شوفوا هنايا هذايا هذا l'hôtel يعني يعجبني بزاف الشباب. شوفوا la piscine تاعو كيفاش جايه، تقعدوا يعني في هكذا في la piscine وراكو تاكلوا داخل الماء. حاجة بزاف top du top. واش نقول لكم؟ نقول لكم ديروا هاد le voyage، جربوا les hôtels. انا اللي عندي المتعة تاعي في les voyages، يعني انسان كي يدير voyage organisé يروح مع هادو les agences اللي معروفين، رايحين كثر الناس هادو اللي عندهم خبره. هذا هو les snacks تاع هاد l'hôtel ميمي، حاجة بزاف top، يعني des sandwichs. كثر دراري صغار شتي ما يعرفوش ياكلوا على الطابله et tout، بعد كي fast food. ايوا، يبداو يجريو et tout، ومن بعد يروحوا ياكلوا يتمتعوا. واش نقول لكم؟ متعه متعه. متعه le voyage جاية في l'hôtel. في l'hôtel. وتاني l'agence اللي تروحوا معاها يلزم تفهموا وتعرفوا مع من تروحوا. Les voyages اللي يقيموا le client تاعهم. هذه بنزرت تاني فيها quelques hôtels اللي تقدروا تديوهم. هنايا كاين هذا تاي البقلاوه اللي جاي في بنزرت، اللي تحبوا ولا تقدروا تجربوه. هذايا كان كنت انا درت هاد شفت كافون، هذايا راهو rappeur tunisien، كنت حضرت له يغني très très bien. هذه في Lac 2، المقاهي تاع Lac 2 تاني تستاهل تزوروها في تونس. هذا نروحوا ميمي les bateaux pirates، حاجة بزاف ممتعه. نقول لكم تقدروا تروحوا تشوفوا. هذايا راهو ال ticket تاعو يعطيوه لكم عبير Voyages من عندهم، راهو خالص من عند عبير Voyages، يعني بلا ما تكسروا راسكم، على خاطر راح يكون بزاف غالي لو كان تروحوا لتما باش تشريوه، وبالك ما تلقاوش، يعني مع la haute saison يقدروا ما يلقاوهش. يعني قليل باش يحكموا ticket باش يروحوا في le bateau pirate. ايوا، هذا هو المشكل، يعني لازم تلقاوه عند عبير Voyages هكذا باش تضمنوا le bateau pirate. هنايا كنت انا وميمي كنا رحنا حمامات الياسمين. حمامات الياسمين، درنا دارة وشربنا اتاي في الليل، حاجة ممتعه. واش نقول لكم؟ انسان يخدم طول العام عنده هاد الشهرين ولا 3 تاع الصيف. تاع الصيف، نقول لكم تمتعوا فيهم وشربوا قهوة في تونس. هاد القهوة العربية ولا القهوة التركية في تونس حاجة بزاف بنينه. هادو هما les hôtels، هادو هما الاقتراحات تاع عابر Voyages: الماكله، la piscine، البحر، المتعه، التحواس. و transport. و transport كامل مع عابر Voyages. Transport راح يكون البوس، طياره، تقدروا تروحوا par avion ولا par route معاهم في ال bus. ال bus راح تخلصوه وحده وال voyage وحده. وتقدروا يعني l'enfant تاع اللي قل من 15 سنة راح يكون gratuit، le premier enfant ولا الطفل الاول اللي قل من 15 سنة باطل، ال deuxième اللي يكون قل من 15 سنة تخلصوا عليه 50%، والثالث كيف كيف. ويعني رايحين تتمتعوا نتوما وولادكم في تونس.